السلام عليكم خوتي، بلا ما نكثر عليكم في الموضوع، في هذه القناة كنلوح لكم لايفات ديال التيك توك، كناخذوا لقطات زوينين كنمونطيوهم وكنحطوهم لكم هنايا في القناة، وكيجي بنادم يعني ما عنده حتى علاقة بداك المحتوى وكيحيد لنا الفيديوهات، يعني عادي. هادشي déjà كنا متوقعين وماشي اول مرة كيوقع في القناة. لذلك اخوتي الا بغيتو تدعموا القناة ديالي الثانية فمرحبا بكم عندي في القناة الثانية، واللي ما بغاش ماشي مشكل، هادشي ما كنبزوش عليكم ولا شي حاجة، حيت ان انتم اصلا ما كتعرفونيش شكون انا اللي كنريكوردي اللايفات، حيت ما عمرو بان وجهي. لذلك نقدر نطلع في اي وقت قناة ثانية وتمشي لي بنفس السبب، انه مول اللايف ما كيريكلاميش بداك الفيديو، ولكن كيجي واحد ما الفيديو ما عنده حتى علاقة به وكيريكلاميك كيحيد لك الفيديو. لذلك اخوتي انا هادشي كنت متوقعه من الاول فاش بديت كنسجل les lives، و déjà القناة ديالي كانوا فيها زوج ديال les copyright، ومن بعد مده طويلة فاش تحيد ال copyright عاوتاني دابا جاوني زوج، يعني تقدر يزيدني دابا واحد اخر تحذف القناة. لذلك انا درت قناة جديدة، وهذه ما عرفتش واش غنستمر فيها ولا ما غاديش نستمر، داكشي على حسب انها واش غتبقى ولا ما غتبقاش. لذلك غندير قناة جديدة وكنتمنى تدعموني فيها، وهادشي اللي كاين في هذا الفيديو، ونتلاقاو في فيديوهات اخرين ان شاء الله الا كتب لينا، الا ما كتبش لينا ما عندنا ما نديرو ليكم. والرابط ديال القناة ديالي الجديدة غيكون في الوصف وفي اول تعليق. وشكرا لاي واحد كيتبعني، وانا ما دايرش هادشي باش انني نبقى نشرح لكم عاوتاني علاش انا داير هادشي، واش باغي نربح ولا ما باغيش نربح. الا كنتو كتشوفوا القناة راه كتشوفوا فيها الاعلانات مفعلين، ولكن يلا شهر من اللي فعلتهم وعندي 119 درهم في الادسنس، يعني ما نقدرش نقول لكم انني كنربح بزاف ولا كنربح قليل. واخا تشوفوا الفيديوهات ضاربين بزاف ديال les vues، غادي تلاقاو باللي معظم المشاهدات ديالي من المغرب، فهمتوا؟ يعني المغرب ما كيخلصش بزاف، وما غاديش نكذب عليكم، وغادي نعطيكم صور من كلشي في هذا الفيديو. و ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد اخر في قناة جديدة، و طلعوا لي في راسكم.